بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناة الدكتور محمد غنيم. حديث النفس موضوع مهم جدا وجزء كبير مما يراه النائم. غالب ما يراه النائم حديث نفس، يعني المرئيات في المنام تنقسم إلى رؤية من الله وهي التي تعبر، وحلم من الشيطان، وغالبه إزعاجات، والنوع الثالث حديث النفس. وأنا أعتقد أن 90% مما يراه الناس ومما يعرضونه على المفسر الأحلام هو من حديث النفس، فتجدهم يجهدون أنفسهم في موضوع لا يعبر أو لا يفسر وإنما يعالج نفسيا. وبالتالي معرفة حديث النفس مهمة جدا، لأنها ستفهمك نفسك، ده أمر، والآخر هتجنبك انك تاخد حديث النفس وتذهب به الى المفسر الاحلام وتطالبه انه رؤية وكذا وتخلط عليك الامور. لا، انتبه لحديث النفس. لما اردت ان اجمع المادة في حديث النفس وجدت كتاب الدكتور مصطفى محمود، وهو كتاب الاحلام، يعني كافيا في هذا الى حد كبير، لأن الدكتور مصطفى محمود له اهتمام بالمتأخرين من الفلاسفة والأطباء، فبالتالي لخص فيه مذاهبهم وهي مهمة، لأن غالب هؤلاء كلامهم على حديث النفس. المشكلة عند فرويد وعند يانج وأدلر من هؤلاء الأطباء أو من علماء النفس المتأخرين أنهم جعلوا كل ما يراه الإنسان من نوع حديث النفس. دي من ضمن المشاكل. والمشكلة الأخرى أيضا أنه غلب عليهم الجانب الجنسي، ففرويد بيرى أن كل ما يراه الإنسان هو تعبير عن رغبات، وغالبها رغبات طفولية من الطفولة، وغالبها رغبات إن لم يكن كلها رغبات جنسية، لأن عنده الرغبة الجنسية موجودة عند الطفل. هي دي المشكلة. لكن الحقيقة أن لهم تفتيش وأبحاث في النفس، يعني في إمكانيات عالية وفي فوائد يمكن أن يستفيدها الإنسان، يعني الفائدة يحصل عليها الإنسان من أي شخص أيا كان، حتى لو كان يعني ماديا بعيدا عن الدين، لأن هؤلاء غالبهم ملاحدة. فرويد يهودي الأصل ملته، لكن هو معدود ملحدا لا يؤمن بالله، ويانج وأدلر وغالب هؤلاء علماء النفس المتأخرين، ولذلك ليس عندهم رؤية من عند الله، لأنهم أصلا لا يؤمنون بالله سبحانه وتعالى. وبالتالي وجدت أن هذا الكتاب لو حاولنا أن نشرح ما فيه من الكلام على الأحلام سيوفي بتلك المسألة المهمة التي نريد أنها تتضح عند المشاهدين. كتاب الأحلام للدكتور مصطفى محمود هو كتاب كبير إلى حد ما، عدد صفحاته 206، لكن الحقيقة مش كله في الأحلام. الأحلام ما هي إلا باب من أبوابه، ولذلك هو أورد فيه عدة أبواب. باب في الأحلام من صفحة 9 إلى حوالي 58، وبعدين باب في حقيقة الحب، محنة القلق، الوهم، يعني عبارة عن 4 أبواب رئيسة، أو الكتاب مقسم إلى 4 أقسام. الأحلام القسم الأول، وده عادة بعض الكتاب أو الأدباء أنه ممكن يسمي الكتاب باسم أحد الأبواب أو الباب الأول أو أهم الأبواب. فده الكتاب، كتاب الأحلام للدكتور مصطفى محمود، ليس كله في الأحلام، لكن الباب الأول بعد المقدمة اللي هو من صفحة 9 إلى صفحة 58، يعني حوالي 50 صفحة في الأحلام، لخص فيها الحقيقة كلام فرويد، كلام بيرجسون، كلام يانج، كلام أدلر، كلام مهم جدا، وأورد فيها بعض الأحلام اللي عرض لها ووضحها وبين حقيقتها. فيمكن أن نقول أن هذا كله في جزء مما يراه النائم، وهو ما يتعلق بحديث النفس. ولذلك الباب اللي أورده اللي هو كما قلنا من صفحة 9 إلى 58 تقريبا، في الأول تكلم عن نظرية بيرجسون من صفحة 11 إلى 20 بتفصيل جيد، وبعدها تكلم على نظرية فرويد وسماها الدائرة المغلقة،
وبعدها أورد بقى كلام أدلر وكلام يونغ وكلام آخرين، وبعدها أورد لنفسه أحلاما بدأ يحللها أو بدأ يناقشها. فبالتالي قراءة أو شرح هذا الباب يمكن أن يوضح حقيقة حديث النفس وتغلغله وتعبيره عن النفس. والخلاصة قبل أن نبدأ إن شاء الله تعالى في الكتاب، إنه علماء النفس هؤلاء حاولوا أن يفسروا إيه هو الحلم، يعني عن ماذا يعبر، إيه تلك الصور التي نراها في المنام، لماذا جاءت بتلك الصورة. اختلفت تخيلاتهم وتصوراتهم بالنسبة لتلك المسألة. فمنهم من يعني بالغ كفرويد واعتبر إنها كلها قال الحلم أو الحلم رغبة، وجعلوا كله يعبر عن رغبة داخل الإنسان وبخاصة الرغبة الجنسية. ومنهم من اعتبر أنه بيأتي من الطفولة، بيأتي بالذاكرة الطفولية. ومنهم من اعتبروا يمثل الطفولة والشباب وكل المراحل، ويمثل كل الرغبات سواء كانت جنسية أو غير الجنسية. فالمقصود أن هؤلاء الفلاسفة اختلفوا اختلافا كبيرا في تلك المسألة، سيأتي تفصيلها إن شاء الله تعالى في الحلقات القادمة التي سنعرض فيها كتاب الأحلام للدكتور مصطفى محمود رحمه الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.